حاجات كتير بنستخدمها في مطبخنا بس ما بقتش موجودة أو سعرها عالي. في الفيديو ده أنا هقولك على اقتراحات مني للبدايل، وهي والله أنا مش بعمل زي الناس اللي بتقولك كملي الفيديو وخلاص، أنا نفسي إنك تكملي الفيديو عشان هتستفادي للآخر. أول حاجة المكرونة، في ناس كانت متعودة على إيطاليانو وروجينا، وأنا مش قصدي حاجة، هم حلوين وجمال وطعمهم تحفة، بس ممكن الميزانية ما تسمحش بيهم دلوقتي. أنا برشح لك بدلهم الملكة ولمتنا وحواء والمطبخ. وطالما قلنا مكرونة يبقى لازم نقول رز. في ناس كتير متعودة على الضحى والساعة علشان نضاف وجودتهم حلوة، بس الحلو ما يكملش لان سعرهم وتوافرهم ممكن ما يكونش متاح دلوقتي. انا مش هقولك ماركة معينة للرز، بس هقولك نصيحتين واشتري بيهم اي حاجة تقابلك بعدها. النصيحة الاولى ان هو ما يكونش كسر، والنصيحة التانية انك ممكن تجيبي سايب من العطار، وده هتقدري تشوفيه لا يكون رز مخلط. وبعد ما خلصنا معركة الرز والمكرونة نروح للصلصة. في ناس كانت متعودة على صلصات معينة، وادي فود، هارفست، فاين فودز، هاينز، في الوضع اللي احنا فيه ممكن ما يبقوش مناسبين لناس كتير. طيب بدايلهم ايه؟ انا برشح لكم فراجيلو علشان بيعمل احجام كبيره وبيبقى فيها وفر، وفي ماركه تانية اسمها شيفي كويسه برضه. والقاعده دايما في الصلصه دوري دايما على عروض تديكي عدد بمبلغ اقل. نروح بقى البند تاني، المجمدات النص مقليه. عندك كوكي واطياب، ظروفنا دلوقتي ما تسمحش ان احنا نجيبهم، مش هناكلهم، لا في بدايل. انا برشح لكم فراجيلو، امريكانا، شيكاتيتا طالع جديد وطعمه حلو. نروح بقى لكيف البيت المصري. الشاي، ستات كتير كانت بتستخدم احمد تي والربيع، بس ظروفنا دلوقتي ما تسمحش بيهم. طب عايزين كوبايه شاي حلوه كده تظبط الدماغ، عندك ليبتون والعروسه، حلوين وبيظبطوا الدماغ برضه. نيجي بقى للجبن، انا مش هقول لك ماركه معين لان دي بتختلف من سوبر ماركت لسوبر ماركت ومن محافظه لمحافظه. انا هقول لك الحل، دوري على اي لبان قريب منك يكون نظيف وحاجته فريش، اقفي ودوقي عنده، واللي تعجبك وسعرها مناسب اشتريها. البهارات، بصي حطيها قاعده، مفيش بهارات بتتجاب من السوبر ماركت، معروف البهارات من العطار. وميزه العطار انك مش مجبره على سعر معين زي علب السوبر ماركت، ب 3 جنيه هيديكي، ب 5 جنيه شغال، ب 10 جنيه حلو قوي. اي حاجه ما قلتهاش في الفيديو علشان انا من الاخر ما لفتش مصر، انا بتكلم في حدود منطقتي وفي حدود الموجود في السوبر ماركتات اللي بتعامل معاها. انا بقى عايزاكم تقولوا لي يا ستات مصر ايه البدايل اللي انتوا جربتوها وكان سعرها مناسب معاكم وجودتها حلوه، علشان كلنا نفيد ونستفيد. اشوفكم على خير الفيديو الجاي.